السلام عليكم بنات، صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك اليوم معكم شيماء مره اخرى من مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا في مدينه ستات كيف كتعرفوا، وتنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت فين ما كنتوا في المغرب. توحشتكم بزاف صراحه، شحال هادي ما درنا ان لايف اونصومبل. كنتمنى انكم حتى نتوما تكونوا توحشتوني وتكونوا في الموعد. دونك اليوم غادي يكونوا بزاف لي زارتيكل زوينين اللي غادي يعجبوكم. كاين الجديد بيان سور، وكاينين دي زارتيكل اللي عندنا رائعين اللي كيعجبوكم بزاف، غادي نحاول نوريهم لكم. سينو غادي تكون واحد لا سوربريز ديال لا طومبولا كيف قلت لكم اللي غادي نلونسيوها. دونك غادي نعاود ان لايف ان شاء الله اليوم في العشيه، غادي نحاول نشرح لكم بما دخلتوا كاملين. دونك مرحبا بكم. دونك راه كيف كتعرفوا راه حنا لايف اليوم في فيسبوك وحتى في انستغرام. دونك راه في لايف فيهم بجوج لي دو بلاتفورم ان شاء الله. دي كاري اون برومو سي فو بلاي. لالا ميرا مرحبا بك. الله يا ودي، انا غادي نوريكم دابا لي زارتيكل اللي ا بيتي بري. بروموسيون ما كاينينش، مي كاينين دي زارتيكل ا بيتي بري اللي راه حنا دايرين لكم. مرحبا والف مرحبا. كوكو كوكو مرحبا بك لالا ساره. دي بوكل كاري اون برومو عافاك لالا ميرا. وي حتى لي بوكل كاري راهم كاينين. دونك كاين لونسومبل كامل كاري راه حنا خدمناه، مي لا بروموسيون كيف قلت لك ما كايناش. مي كاينين دي زارتيكل ا بيتي بري، لي زارتيكل شويه ناقصين في الثمن راه موجودين. حلقات 20 كليف بشحال وشكرا. لالا سهام بالنسبه لي بوكل 20 كليف كاين بزاف لي موديل، ما عرفتش انا واحد فيهم بغيتي. كاينين لي 20 كليف ديال اللوينات، كاين لي 20 كليف اللي كتجي كلها ذهب، كاينه ال 20 كليف اللي كتجي دايره وفيها لي 20 كليف محجرين. ما عرفتش انا موديل بالضبط. سلام فين كاينين؟ وعليكم السلام لالا ايمان. حنا كاينين في مدينه ستات بالضبط في زنقه دهيبيه الرقم 61. مرحبا بك. سلام شيماء. وعليكم السلام لالا اسماء مرحبا. السلام عليكم. بغيت شي موديلات لا فيني خفاف. لالا كريمه ما فهمتكش مزيان، ولكن وقيلا بغيتي دي زونسومبل ياك، دي زونسومبل يكونوا خفافين. راه كاينين بزاف لي موديل. غندوزو عندي الواتساب ان شاء الله. بيان سور اي حاجه كتعجبكم كتسكرينيوها اي كدوزو عندي النيميرو دو الواتساب اللي راهم ايبانغلي عندكم. راه مقيده لكم دو نيميرو دو الواتساب. اون فوا كتكليكيو كديوكم ديريكتومون الواتساب. دونك راه كتدخلوا ديريكت عندنا، ديك الساعات غنصوروا لكم اي حاجه بغيتي. الله يخليك. بغيت سرتله. وي لا مرحبا. السريتلات موجودين، وكاينه ديال الفتولو سامبل، كاينه ديال العظام، كاينه ديال السويري. باش ما كان تدخلي عندي سوق بريفي نوريهم لك. وعليكم السلام لالا منى. مرحبا بكم كاملين. دونك كيف كتعرفوا اليوم في العشيه راه عندنا ان لايف مع 8. جيسبر تكونوا في الموعد. مع 8 ديال العشيه غادي يكون لايف ديالي انا ومانويلا الشرقاوي. بيان سور غادي تكونوا كتعرفوها. على قبل باش نختار لكم جليلبات اللي غادي يكونوا في لا طومبولا. يعني هاد المره راكم عارفين نتوما كل شهر كنديروا لكم دي طومبولا. هاد الشهر فيكو كاين رمضان، الله يدخلوا علينا بالخير وبالصحه والسلامه ان شاء الله وعليكم جميعا. بالنسبه لرمضان اللي غادي يدخل قلنا بوركوا با نديروا جليلبات، يعني الانسان هكا ياخذ جليلبه باش يلبسها في العيد وهذا. انا قلت فكره زوينه. ابخي كنظن كلكم غادي تكونوا متفقين معايا، جليلبات كيجيو زوينين. قلت غادي نختاروها عند مانويلا الشرقاوي. راكم عارفين دايره اون باج سميتها مانويلا اليغونس. هي راه اخت ديالنا كاع، ماشي غير كتبيع هذوك لي زارتيكل، فريمون عندها داكشي غزال مخدوم باليد، داكشي زويون. دونك ترقبوا ان شاء الله اللايف اللي غادي يكون عشيه انا وياها اونصومبل باش نشوفوا جليلبات اللي عندها وتختاروا معايا كاملين الكادوات اللي غادي يكونوا لكم في طومبولا. يعني غادي نحاولوا نختاروا اكثر من فائز واحد، يعني 2 ولا 3 ولا 4. سلام شيماء الزين. وعليكم السلام. سلام حبيبه بالتوفيق. الله يبارك فيك. شكرا بزاف. مرحبا. واش غتورينا دابا دي موديل؟ وي لا الهام افيكتيفمون. اللايف ديال اليوم بغيت نوريكم فيه لي زارتيكل، غنوريكم لي زارتيكل. واللايف ديال العشيه غادي يكون خاص بنختاروا لو كادو اللي غيكون في طومبولا ديال شهر رمضان ان شاء الله. اهلا شيماء. اهلا لاله هند. صافا لاباس عليك؟ توحشناك حبيبه. عافاك. تقدروا توصلوا لي حتى للدار. وي لاله ماريا. نورمالمون حنا كنديروا التوصيل حتى للدار، يعني حتى للدار. غير شي مرات كيقدروا ما يديوهاش كيخليوها في لابوست، مي الاغلبيه راه كيكون حتى للدار. دونك على بركه الله ما نطولش عليكم، نبداو بلي زارتيكل. نحاول نوريكم اول حاجه اللي هما السنيسلات. بيان سور نوريكم لاشين اللي معروفه عندنا ديال الفي كرياسيون ديالنا. ها نتوما كتجي على هذا الشكل. غادي نحاول نزومي لكم على كلشي باش تشوفوا داكشي شويه قريب. فوالا البنات. دونك السنيسله كتجي على هذا الشكل ديال لوي فيتون. كتكون هي رقيقه كيف كتشوفوا معايا، رقيقه، وفيها 5 ديال لي بياس ديال الفي، 5 ديال لي لوي فيتون على هذا الشكل. كيف
كيف كتعرفوا راه لي الفي ديالها راهم رقيقين تيبومبيو شويه، مي كتجي حلوه في البيزا، فريمون كتجي حلوه وزوينه في البيزا. اختي انا تقديت من عندكم ما كنتوش ديال طومبوله. لاله سلويته بالنسبه للطومبوله يلاه فكرنا اننا نديروها، يعني ما كناش مفكرين قبل، يلاه فكرنا اننا نديروها. اون فوا تنفكروا نديروا شي حاجه راه تنلونسيوها لكم ديريكت. مرحبا. دونك سنيسله داير الثمن ديالها 650 درهم، كتجي قصيره. هانتوما بالتوفيق ان شاء الله اختي شيماء، الله يبارك فيك. الاخ ابراهيم شكرا. جو فو فوار لي باك دو مارياج. وي لاله مرحبا. دونك لاشين دايره 650 درهم. نحاول نوريكم بلوز او موان كيفاش كتجي في البيسه. هانتوما راه كتجي تقريبا هنايا، شفتوا؟ دونك راه كتجي فريمون غزاله رقيقه او ميم طون كتجي غزاله في البيسه. هانتوما اي حاجه عجبتكم بيان سور يلزم انكم تسكرينيوها اي كدوزو عندي الواتساب. دونك حاولت نزومي باش يبان لكم لي زارتيكل قراب. اي عندي لو دوزيام موديل حتى هو ديال القشيوشات. هذه حتى هي سينشان فيها القشيوشات بزاف، مي هذه لي موتيف ديالها حتى هما رقاقين تيبومبيو غير شي شويه، مي بلي سوليد تيبومبيو غير شي شويه. السنيسله اللي فيها رقيقه ديال شوبار، شوف السنيسله ديال شوبار رقيقه ولي موتيف ديالها كبار. تاين نوريكم بلوز او موان كيفاش كتجي في اللبسه. فوالا كيجيو لي موتيف ديالها فريمون كبارين وباينين. وداير الثمن ديالها 2800 درهم، 2800 درهم ابوبخي 280 اورو. يعني كتجي حتى هي ماشي طويله وماشي قصيره. انا تقديت من ورا فاش قلتوها عاد شي كان جوغ باش خديت من عندكم. لا سلويته دونك انت خديتي عندنا كان جوغ دابا، وحنا يلاه لونسيناها يومين دابا، يلاه يومين باش لونسينا لا طومبول. ديجا من لو 15 مقيدين معانا. دونك بالنسبه الا كنتي خديتيها من دابا كان جوغ راه غادي تكوني دخلتي معنا في لا طومبوله. ما عرفتش انا واش خديتيها اونلاين ولا خديتيها في عندنا في المغازا، حيت نورمالمون من لو 15 راه غادي يدخلوا ديريكتومون ابتداء من لو 15 للفوق. يعني من لو 15 في الشهر اللي فات الفوق كلهم راهم داخلين حتى لرمضان. والصغيره اللي لابسه انتي شحال الثمن ديالها؟ لالا طوغ دو لي بالنسبه لي لابسه انا ها هي كيفاش كتجي. دونك هادي شفتوا هادي يلاه خدمناها حتى هي غزاله، تيجيو فيها هاد لي موتيف هكا نازلين. انا هنا لابساها شويه لاصقه على العنق، ابخي نتوما تقدروا تلبسوها هابطه ولا اللي بغيتو، هي كتجي لاصقه فيها لي غود في الجناب لي غود في اللوان، اي فيها هاد لي موتيف هادو قاصحين وصحاح. هانتوما داير الثمن ديالها 1900 درهم. هاد لي موتيف ديالها قاصحين البنات، شفتوهم هاد الكويرات هنا لي طوال قاصحين وصحاح، ودايره 1900 درهم اللي هي 38000 ريال ابوبخي 190 اورو. فوالا هادي اللي كتجي الفوق. عاد باش كاين عندي البنات. دونك هادي ما قلتلكمش لو بري ديالها، دايره 2800 درهم 2800 درهم بخي 280 اورو. ميرسي حبيبتي، مرحبا لاله سلويته، الله يودي. اي دابا جو باس لي غورميت البنات. دونك لي غورميت عندي هادو ديال القشيوشات، هانتوما كيفاش كيجيو غورميت ديال القشيوشات، كيجي فيها لوي فيتون هاد لي موتيف، هاد نجيمه وريضه فان كليف. سنيسله لي موتيف ديالها قاصحين صحاح، وسنيسله اللي فيها شوبار. شفتوا الشوبار راه كتكون صحيحه كيف كتعرفوا. شحال لو بري ديالها؟ دونك بالنسبه لهذه البنات دايره 2200 درهم 44000 ريال ابوبخي 220 اورو. هانتوما بيان سور اي حاجه عجباتكم غير سكرينيوها اي دوزو عندي سور بريفي كومسا نعرف علياش لارتيكل اللي عجبكم. فوالا 2200 درهم 44000 ريال ابوبخي 220 اورو. الخاتم اللي في يديك شحال البري ديالو؟ وي لا بالنسبه للخاتم اللي في يدي راه مع لونسومبل هانتي. دونك كتجي لا باك على هذا الشكل. هادي سي لا كرياسيون ديالنا اللي خدمنا، كتجي فيها شجره ديال الاركان كيف كتعرفوا التراث المغربي ديالنا راه كتكون شجره ديال الاركان. فيه هنايا اي فيه لا سيناتور ديال لا مارك لا غورميت، يعني شي حاجه فريمون اونيك لابسها غير نتا ما لابسها حتى شي واحد اخر. هادي سي كرياسيون ديالنا 100%. هانتوما فيها لا باغ، فيها لا غورميت اللي كتجي على هذا الشكل، فيها لا شين اي فيها لي بوكل تيجيو على هذا الشكل غزالين البنات. هانتوما فيهم شجره ديال الاركان كتجي بحال الشكل ديال اللويز. دونك هذه اللويزه ديال الاركان كتكون صحيحه وقاصحه
وروميه بزاف فريمون تري جولي هادي في اللبسه. كيجيو فيها حجيرات في الجناب، ها نتوما روميه. عندي لاشين ديالتها، راكم عارفين نتوما هاد لي موديل هما اللي خرجوا طوندونس. اون بليس تلبسوا شي حاجه اللي اونيك عاوتاني راه كتجي حسن كاع. فوالا لا باغ اي لا غومه ديالها براتيك بور طول لي جور وراقيه بزاف. دونك الا بغيتو لونسومبل كامل راه داير 18500 درهم طول لونسومبل، السلسله الخاتم الغومات والحلقات 18500 درهم. وبالنسبه لا بغيتو غير لا باك بوحديتها دايره 3850 درهم، الخاتم 3850 درهم اللي هي 77000 ريال. عندي لا غورميت بوحديتها دايره 4350 درهم 87000 ريال. 87000 ريال 4350 درهم. عندي لي بوكل بوحديتهم 6100 درهم 122. اي عندي لاشين بوحديتها دايره 5400 درهم 5400. لاشين بهاد لو موتيف اللي فيه هنايا شفتوا. دونك راه تيجيو على هاد الشكل البنات. بيان سور ملي تبغيو لونسومبل كامل راه بيان سور نكملوا ان شاء الله مع لي غومات. عندي لكم حتى هاد الموديل، هاد لا غومات ديال لوي فيتون، ها هي كيفاش دايره. باقي وخا لا دوزيام. دونك فوالا البنات بالنسبه لا غورميت ها هي كيفاش كتجي على هذا الشكل. فوالا لا غورميت البنات ديال الفي كتجي رقيقه على هذا الشكل، لوي فيتون رقيقه وفيها هاد لي الفي حتى هما كيبونديو. بالنسبه لا غورميت داير الثمن ديالها 950 درهم 950 درهم البنات. لا غورميت ديال لوي فيتون كيجيو لي موتيف ديالها كيبونديو شويه رقيقه وكتجي صراحه باينه في اليد، غير هي كتبغي الحفاظ. راكم عارفين هاد لي غورميت اللي تيكونوا رقاق بزاف تيبغيو شويه ديال الحفاظ وصافي. وندوزو لثاني حاجه اللي هي لا غورميت ديال لا بلوم. كتفوكسي ليا تمشي ليا فوكس. فوالا البنات كاينه حتى هاد لا غورميت ديال لا بلوم اللي كيجيو فيها لي غوت في الجناب. معرفتش نجبدو شنو ناقص. بونسكو هكا غادي يبان لكم احسن. عندي الضو كيبقى يهرب ليا بزاف. فوالا دابا سي ميو ياك. فوالا لي في بالنسبه لا غورميت ها هي كيفاش دايره. كيجيو فيها دي غوت في الجناب ولا بلوم من الوسط رقيقه مي لي تري سوليد، يعني واخا رقيقه راها صحيحه بوغ طو لي جور. وداير الثمن هادي 1800 درهم 36000 ريال 1800 درهم. لا غورميت ديال لا بلوم هانتوما كيفاش دايره. عندي كذلك لا غورميت ديال لو موتيف غلوي. هانتوما لا غورميت ديال غلوي كيجيو فيها حجرات في النوار البنات رائعه بزاف، حتى هي كتجي رقيقه مي صحيحه. اي بالنسبه لهنايا كيف قلت لكم فيها حجرات في الكحل، يعني شي حاجه لي اونيك خارجه على العاده وفيها دي غوت في الجناب. داير الثمن هادي 2900 درهم البنات 2900 درهم. هذه اللي فيها الحجرات في النوار 2900 درهم. بيان سور اي حاجه عجبتكم كتسكرينيوها اي كدوزو عندي سور بريفي كوم نعطيكم عليها بلوس دانفورماسيون. عندي كذلك هاد لا غورميت ديال فيليل حتى هو اللي خارج طوندونس وفيه دي غوت هنا في الجناب رقيقه وصحيحه. اي لو بري دايره 1500 درهم، يعني ريزونابل حتى في لو بري 1500 درهم 1500 درهم ابوبخي 150 اورو. فوالا
نكملوا ان شاء الله حتى مع لي باغ اللي موجوده لكم، حيت كاين عندي بزاف ديال لي موديل. وبيان سور نوريكم حتى هاد لي زارتيكل اللي لابسه لكم انا في هاد الايد. دونك هنا عندي لو بغاسلي ديال كارتي. كيف كتعرفوا بغاسلي كارتي راه انديسبونسابل، شي حاجه اللي غزاله. داير الثمن ديالو 5500 درهم. لابسه هنا مع اون باغ حتى هي اللي كبيره. دونك لا باغ راه دايره 2400 درهم 2400. لو بغاسلي داير الثمن ديالو 5500 درهم 110000 ريال. هذا اللي كيجي حتى هو باين، هانتوما كيفاش داير خياسون ديالو غزاله. داير الثمن ديالو 6000 درهم 600 درهم. اي عندي لي غورمات ديال لي بول. لي غورمات ديال لي بول البنات كنحماق عليهم صراحه، حيت سي دي باسبورتو تيجيو مع كلشي. هانتوما عندي هذه اللي فيها الابيض الصفر اي البرونز دغافينيتي. كل وحده دايره 2100 درهم 2100 درهم الوحيده. فوالا قولي لينا بخي اونصومبل ديال لويزا. لا ام جنة، بالنسبه لهاد لونسومبل هادي ماشي لويزا ديال فروج، هادي لويزا ديالنا حنا اللي خدمناها ديال ارغان. دونك هادي فيها الشجره ديال ارغان، هادي سين كرياسيون ديالنا. بونس غادي تبان لك هنا مزيان. هانتي لا باك ديالها كيفاش دايره، لا غورميت سميسله اي لي بو. دونك لونسومبل كامل كيجي على هذا الشكل، وداير الثمن ديالو 18500 درهم. دونك فيه لويزا ديال ارغان، شي حاجه لي اونيك. اون ميم طون جبنا لكم سنيسلات ديال لويز. دونك بالنسبه للناس اللي بغاو لويز نحاول نوريكم. دونك هادي نحطيوها هنا اي نوريكم سنيسلات اللي جبنا لكم ديال لويز غزالين. نحاول نقرب باش تشوفوا مزيان. هادو البلات ديال لويز راه جبنا لكم ستوك الاولاني ومشاو، جبنا عاوتاني ان اوتر ستوك وعجبكم. دابا جبنا ان اوتر ستوك فيه تاني موديلات جداد، شي حاجه تاني اونيك. هانتوما هادي اللويز القديم اللي كتعرفوا اللويز ديال الفروج، خدمناه موديرن، درنا ليه هاد الحجرات في الجناب، خدمنا بهاد لو كاري هنا من الفوق. سنيسله رقيقه ديال شوبار مي صحيحه، تري سوليد سامبل، كتجي روميه في البيسه. وحتى بالنسبه للثمن راه مناسبه. داير الثمن ديالها 5600 درهم البنات 112000 ريال. هانتوما كيفاش دايره. دونك جيسبيغي لي عجبتكم فيهم شي حاجه غير سكرينيوهم، حيت هادو كلهم تيطيروا ديك الساعات ديال الفروج غزالين صراحه. راكم عارفين دابا داكشي القديم بداو كيرجعوا ليه الناس، داكشي ديال الفروج لي غادكو سريتلات بداو كيرجعوا ليهم. دونك حنا حاولنا خدمناهم موديرنيزي باش تلبسوهم مي افيك اون توش موديرن. نحاول نلبسها ونوريها لكم. زوينين بحالك ما شاء الله. الله يبارك فيك لاله ام جنة، لهلا اختك شكرا بزاف. ما كرهتش نلبسهم لكم كاملين كم تشوفوهم كيفاش كيجيو تقريبا في الطول وكلشي. فوالا تيجيو تقريبا حتى لهنايا. هانتوما رائعين في اللبسه، غزالين. لو موتيف صحيح ديال الفروج اي كتجي تري سامبل. داير الثمن ديالها 5600 درهم، هادي 112000 ريال. 5600 درهم ابوبخي 560 اورو. فوالا البنات نعاود نوريها لكم بالنسبه لا بغيتو تسكرينيوها. هذا لو بروميير موديل. دابا غادي نوريكم لو دوزيام موديل، فيه سنيسله شويه غليظه. هانتوما البنات كيجي على هذا الشكل غزال. فوالا هانتوما اللويز الثاني حتى هو اللويز ديال الفروج القديم، مي هاد المره خدمنا بحال 3 ديال الجناب، درنا ليه واحد التشبيكه بحال 3 ديال الجناب. كيجي فيه هاد لو بتي طور هنايا وواحد لو باطون هنايا كله مسيرتي اي لا شين. فيه هاد العوينات عريضه يعني كتجي باينه ما صغيراش. هانتوما شوفوا لي اللويزه كيفاش دايره، خدمنا مشبكه من الجناب تري جولي سامبل. نوريها لكم حتى هي في البيسه كيفاش كتجي. دونك هذه البنات هي كتجي طويله يعني كتجي باينه ماشي كاع قصيره بزاف. هانتوما كتوصل حتى لهنايا يعني كتجي راقيه بزاف. وداير الثمن ديالها 8100 درهم. سنيسله ديال لويز هما اللي خرجوا طوندونس دابا صراحه، ولا بد خصكم عندكم هاد لي موديل خرج تري طوندونس. كترجعوا نيت لداكشي اللي قديم مي افيك اون توش اللي كتكون بلو موديرن.
لاشين هذه الغليظه، بغيتو الغليظه بغيتو الرقيقه راه كنخدموا فيهم كلشي. واي اونصومبل عجبكم في هادو راه كنكملوا ليه لونصومبل، يعني الا بغيتو فيه الخاتم الكورمات لي بوك راه كلشي كيتخدم. دونك هادي داير الثمن ديالها البنات 8100 درهم، دقيقه لاشين طويله 8100 درهم 8100 درهم. ندوز لكم لي زوطخ موديل، صراحه جبنا فيهم بزاف لي موديل غزالين، كيبقى عاوتاني شاكان سونغو كلهم زوينين. كاينه هذه حتى هي صراحه كود كور، هذه حتى هي غزاله. هانتوما رائعه البنات، كتجي سنيته ديالها صحيحه، مي اللويزه كتجي اون فورما كاري كيف كتشوفوا بحال مربعه، رائعه. حتى هي اللويز القديم، راه حنا كنخدموا باللويز القديم، يعني اللويز اللي تيكون ممتاز القديم، وفيه حجيرات في الجناب، صحيح وقاصح سامبل، وفيها هكا سنيته شويه غليظه. دونك حتى هي غادي نحاول نوريها لكم البوسه باش تشوفوهم كاملين فين كيوصلوا في الطول وكيفاش كيجيو بلوز او موان في اللبسه. والله الا هادو خرجوا صراحه غزالين، تري طوندونس، كيتلبسوا مع الرومي مع البلدي مع كلشي، يعني كتلبس حتى بوغ طو لي جور. نحاول نصدرها. هادي واقيلا مبغاتش تسد ليا، مي غادي نوريكم بلوز او موان كيفاش كتجي، صافي ماشي مشكل. فوالا هانتوما فين كتوصل تقريبا، يعني كتجي لهنايا في الطول، السنيته ديالها غليظه طويله، اي لو موتيف على هذا الشكل. دونك فوالا لي في اي موديل عجبكم بروفيتي انكم تسكرينيوه اي دوزو عندي سور بريفي، راه فيهم دي كونتيتي ليميتي البنات، واي حاجه بغيتوها فيهم، يعني ستادير بغيتو هاد لو موديل في لي بوكل، نفس هاد الستيل هذا كيجي نازل هكذا في لي بوكل كيتخدم في لا غورمات كذلك، يعني كيجي لو موتيف هنايا باش كتكملوا لونسومبل، كيجي لو موتيف هنايا بلا غورمات ديالو، اي لا باك كذلك تيجي نفس لو موتيف. دونك هادو اي واحد عجبكم فيه بغيتو ليه لونسومبل راه كاين. فوالا دونك هذه البنات داير الثمن ديالها 8100 درهم 8100 درهم، كتجي غزاله في اللبسه. نوريكم لا سويت، هذه تقريبا نفس لو موديل اللي وريتكم في الاول، سوف كو فيه سنيسله غليظه. فوالا دونك كيف كتشوفوا البنات كتجي في نفس الموتيف اللي وريتكم قبيله، مي هادي اون شين بلو ايبيس. هانتوما تجي رائعه، وبالنسبه للطول راه كلهم ستاندار، يعني كلهم واصلين هنا طول ايديال، يعني ماشي قصار بزاف ماشي طوال. او ميم طون نتوما هنا عندكم العوينات، هادو كلهم عوينات تقدروا تسدوا فيهم، سيتادير تقدروا نتوما بون سول شين تلبسوها كيف ما بغيتو، تكسروها مازال تسدوها في هاد العوينه هادي اللي كتجيكم حتى لهنا بحال هكذا، تجيكم تقريبا حتى لهنايا. دونك نتوما تقدروا تسدوها فيما بغيتو، بغيتو تلبسوها شوكر تلبسوها سنيسله، راه كلها فيها العوينات هنايا، نتوما كتبقاو تكريو مع راسكم تلبسوها كيف ما بغيتو، تسدوها في القصير في الطويل، تسدوها فين ما بغيتو. هانتوما اي بور لو بري هادي دايره 8200 درهم حتى هي 8200 درهم، سنيسله غليظه وطويله، اي لو بوندونتيف راقي بزاف. هانتوما 8100 درهم. دونك حاولت نوريكم كاع لا كوليكسيون اللي خدمنا لكم في اللويز، حيت كتسولونا عليهم بزاف، دونك قلت نوريهم لكم كاملين. لي فوالا اي عندي لو ديرنيي موديل البنات افيك اون توش تراديسيونيل مي توت اون ريستون مودرن بهذا لو موديل هذا البنات. هانتوما لاشين غليظه وطويله، مي هاد لا توش ديال الحجره خضراء عطاتها واحد لو كوتي تراديسيونيل غزال. هانتوما هادي فيها حجره خضراء كتعطي واحد لو كوتي بلدي. حتى هي الا بغيتو نخدم لكم لي بوكل لا غورميت اي لا باغ راه كيجيو غزالين دابا، حتى مع هكا تكيشطاش وداكشي كيجيو فريمون غزالين. لونسومبل ديال لويزا كيجي رائع مع البلدي. نوريها لكم حتى ملبوسه. هانتوما البنات كيفاش كتجي في البيسه على هذا الشكل. هانتوما تجي غزاله في البيسه، كلهم كيف قلت لكم في لاطاي راهم ستوندار، راه كيجيو حتى لهنا
كوليكسيون تيجيو غزالين في هاد الحجره خضراء. اللويزه هانتوما كيفاش دايره اللويزه، قاصحه وصحيحه وسامبل. خاتم كارتي اللي في ايديك شحال دغرام فيه سيتو بلاي؟ لالا مارين بالنسبه لهذا الخاتم اللي في يدي غير دوزي عندي سو بريفي نشوف لك شحال من غرام فيه. هذا راه العريض، هما راه كيتخدموا في اي ميزان بغيتي عرض من هكا نخدموا ليك، بغيتي قل من هكا راه نخدموا ليك ماشي مشكل. فوالا دونك بالنسبه لي شان ديال لويز هادوما لا كوليكسيون اللي بغيت نوريكم. دونك نحاول نشوف لكم حتى لو بري ديال هادي. هادي نشوف لي البري ديال اللي فيها حجره خضراء. دونك هادي البنات داير الثمن ديالها 7800 درهم، 7800 درهم، 7800 درهم. تجي رائعه في اللبسه. On peut voir le modèle اللي انتي لابسه شين. وي لالا مريم بيان سور افيك بليزير مرحبا. دونك انا لابسه هنا دو شين، كاينه هاد الاولانيه، انتي كيفاش كتجي لاصقه في العنق، فيها دوك لي موتيف نازلين ولي قوت معاهم. وكاينه هادي اللي من فوقها لابسها انا ديال اركان، حتى هي كيجي لو موتيف ديالها صحيح وكتجي السنيسله ديالها طويله هانتوما. دونك هاد الاولى اللي فيها القشيوشات الصحاح داير الثمن ديالها 1900 درهم. يلا خدمناها، سي نوفيل كوليكسيون 1900 درهم. عندي هاد لو موديل هذا اللي داير الثمن ديالو 5400 درهم. دونك فوالا هادو بالنسبه لي زونسومبل والسنيسله ديال لويز اللي كنت باغا نوريكم. سينو دابا ندوز لكم الخويتمات بور تو لي جور. فوالا البنات عندي لكم لا باك 3 دي، لا باك ديال 3 دي ديال 700 درهم 700 درهم. كيف كتعرفوا راها رقيقه، سي باك اللي رقيقه خفيفه مي اون ميم طون قابضه في راسها، يعني كتبغي شويه الحفاظ مي راها رقيقه. هانتوما فوالا داير الثمن ديالهم البنات 700 درهم 700 درهم. عندي لا دوزيام باغ حتى هي ديال البنانه، حتى هي كتجي من باغ رقيقه. فوالا لا باغ حتى هي كتجي رقيقه وفيها حجيرات في الراس، دايره 650 درهم 650 درهم. عندي لا باغ كلو لا باغ سوليتير اللي كتجي على هذا الشكل. شنو كاين هذا ما دايرينش نتوما ديجا سوليسي. سلام اختي شيماء، عافاك الا بغيت لويزه بوحدها بشحال الثمن؟ ويلا لا امينه بغيتي غير لا بياس ديال لويزه بوحديتها نورمالمون دايره شي 1800 لا بقيت عاقله 1800 درهم، يعني غير لا بياس بوحديتها ديال لويز مي القديمه ماشي جديد القديم. دونك بالنسبه للبنات هاد لو سوليتير عندي كيجي حتى هو رقيق سامبل داير الثمن ديالو 1000 درهم 20000 ريال. عندي لا دوزيام باغ ديال لو كلو كتبقى اوفيرت هنايا في الفوق. شي فوكس كيبقى يغير. هانتوما داير الثمن ديالها 1500 درهم 30000 ريال. تيجي على هذا الشكل في الجناب، تقدروا تلبسوه في اي صبع بغيتو. هانتوما وبيان سور ما نساوش دائما لي باغ ديال لي كولور اللي خدمنا لكم. فيو كو دابا كيف كتعرفوا الصيف قرب، دونك راه الصيف ملي كيجي راه الشهر ديال الالوان صراحه كنتفكروا لي كولور، كنتفكروا كاع داكشي الزوين. نحاول نوريكم دابا اللوينات اللي خدمنا لكم فيهم. هانتوما البنات هادي سي لا كوليكسيون دي كولور اللي خدمنا لي سوليتير كاري. فوالا صراحه اللوينات كيعطيو واحد البهجه فاش كتلبسوهم في ايديك. حنا قلنا بوركوا با ما نبداوش نخدموا لكم هادو ديال اللوينات فيو كو دابا قرب الصيف. هما اللوينات صراحه اللي كيفتحوا الشهيه غزالين. دونك كاين الخضر نوار الزراق بلو سيال الغوز والبيض، وخدمنا فيهم حتى لونسومبل. يعني الا بغيتو لونسومبل كامل راه كاين لا غورميت لا باغ لي بوكل اي لا شين بوندونتيف.
وصراحه كيعطي واحد الشكل زوين ملي كيتلبسوا. لي كولور كيبينوا مثلا ملي كتلبسوا في يديك تيبينوا الايد فريمون، تيخرجوا الايد من لا زون دو كونفور، كيجيو فريمون باينين وغزالين. هانتوما اي بور لو بري درنا لهم ان بري ايبر ريزونابل، 1300 درهم لكل واحد فيهم، 1300 درهم. قلنا نديرو ان بوتي بري باش نلعبوا على لا كونتيتي وصافي. دونك راهم ديسپونيبل عندنا في كاع لي كولور، لو نوار، لو فير، لو بلو سيل، لو بلون اي لو روز. هانتوما غزالين، راه كاين كيف قلت لكم لونسوم ديالهم كامل. دونك راه غتكونوا شفتوا في لي ستوري خلاص حطيناه لكم. عندي كذلك لي كولور خدمناهم حتى في لي زاليونس، فوالا خدمنا لكم لي كولور حتى في لي زاليونس على هذا الشكل. هادو سي دي زاليونس لي رقيقين رقاق باش تعرفوا مي سوليد، واخا رقاق قابطين في راسهم. عندي حجرات في النوار، في لو بلون، في لو فير، بلو سيل لي روز. الثمن ديالهم حتى هما 1300 درهم، 1300 درهم شاكان. فوالا اي عندي كذلك لي فاموز باغ اللي كنا خدمنا لكم في الاول، فيهم حجيره وحده حتى هما ديال لي كولور. فوالا هادو سامبل اللي كنا خدمنا لكم ديال 1000 درهم، هادو اللي سيتي اون بروموسيون 1000 درهم 20000 ريال، تيجيو فيهم غير حجيره وحده سامبل. دونك في لي كولور راه عندنا كلشي، خدمنا بزاف هاد العام داكشي لي كولور، حيت كيف كتعرفوا هو اللي خرج طوندونس، وحتى كيعطي واحد لي في زوين في اليدين. يعني كاين اللي بغيتو سوا هاد انا نحاول نجبدهم لكم كاملين. كاينه هاد لا فورم كتجي فيها حجيره وحده، كاينه هاد لا فورم كيجيو فيها بزاف ديال الحجيرات دايرين وفورم كاري، اي كاينه هادي اليونس. دونك هادو كلهم البنات ا بيتي بري، هاد لي دو 1300 درهم شاكان. اي هذا داير الثمن ديالو 1000 درهم نيشان، 20000 ريال ا بو بري 100 اورو. فوالا دونك هادو هما لي زارتيكل اللي كنت بغيت نوريكم. سينو بغيت نسالي لكم ان شاء الله لو لايف افيك دي براسلي اي واحد لونسومبل رائع. نوريكم بعدا لي براسلي غزالين اللي كاينين. عندي هاد لو موديل ديال كارتي كلو، هانتوما البنات تيجي فيه كارتي اي كلو اون ميم طون. نحاول نلبسو باش يبان لكم اكثر. هانتوما البنات بالنسبه للعشاق ديال كلو مع الكارتي، هانتوما راه خدمنا لكم هاد لو موديل هذا، تيجي فيه كارتي اي كلو هنايا من الوسط، رائع كيجي غزال في اللبسه. شحال لو بري ديالو؟ 7300 ياك؟ عطيني كالكولاتريس، عطيني كالكولاتريس. دونك سمحوا لي نشوف لكم لو بري ديال هذا. هانتوما لو طون فين تبداو ديروا سكرين 6300. دونك هذا البنات داير الثمن ديالو 6300 درهم، 6300 درهم ا بو بري 630 اورو. السلام عليكم شيماء، بشحال شوكر؟ لاله خديجه بالنسبه لهذا سنيسله ماشي شوكر، ولكن تقدري تلبسيه بحال شوكر. شفتي تقدري ديري فيه انو، انا هكا لابساه مزير عليا باش كيجي لاصق هنا في العنق. داير الثمن ديالو 1900 درهم. دونك راه تيجي رقيق ولكن لي بيس اللي فيه راهم صحاح. دونك كيف قلت لكم هاد لو براسلي داير الثمن ديالو 6300 درهم، 6300 درهم à peu près 630 euros, c'est ça. الله يبارك فيك لاله خديجه، ميرسي بوكو لختك. هانتوما لو براسلي نحاول نزومي عليكم كوم يبان لكم احسن. دونك لو براسلي البنات اللي فيه لو كلو مع لو كارتي داير 6300 درهم. دابا نوريكم لي زوطخ اونصومبل اللي خدمنا لي زوطخ براسلي اللي خدمنا حتى هما. هاد لونسومبل الرائع ولا هاد لو براسلي بلوتو ديال ميسيكا، سي ان كو دو كور. نوريك لكم هانتوما لي في. بالنسبه للناس اللي ما تعجبهمش الحجر بزاف، سي ان تري جولي موديل سامبل، ما فيه لا حجرات لا والو، غير في هاد لو كوتي هذا اللي خاوي فيه 3 ديال الحجرات ديال ميسيكا. فوالا كيبقاو يلعبوا هنايا
3 ديال الحجيرات ديال ميسيكا تيلعبوا في هاد البلاصه هادي. مي سينون لو براسلي كامل تري سامبل غزال كيجي في البيسه. هانتوما عريض فيه 3 كولور، فيه 3 بيير بلوتو كلهم بيضين. اي لو براسلي راه كيجي فريمون صحيح سامبل ما فيه لا حجيرات لا والو. دونك بالنسبه للثمن ديالو البنات داير 7500 درهم. هذا 7500 درهم 7500 غرام راه كيجي عريض. نوريه لكم دو بري. هانتوما 7500 درهم 7500 غرام كيجيو فيه حجيرات كيلعبوا هنايا ديال ميسيكا. en même temps il est très simple. فوالا انا جو في ابروشي باش يبان لكم احسن. شوف دابا واش كيبان لكم احسن. هانتوما كيجي كامل سامبل فيه غير حجيرات هنايا. اللور كله سامبل. اي بالنسبه لو بري كيف قلت لكم 7500 7500 درهم. عندي كذلك هاد لو براسلي البنات ديال اللي فيه الفيليلات. هانتوما تيجي تقيقل ما عريضش بزاف وماشي رقيق. هانتوما كيجيو فيه الفيليلات هنايا. من اللور كيجي سامبل وداير الثمن هذا 6800 درهم. هذا 6800 درهم 6800 درهم البنات. كيجيو فيه جوج حجيرات هنا في الجناب بينما من الفوق كامل كله فيه فيليلات. 6800 درهم هذا. عندي كذلك لو براسلي كلو سامبل فيه حجيرات غير هنا في الراس. لو كلو راكم عارفين كاين فيه رقيق لو مويان الغليظ بزاف وهو كيبدا من 3200 الفوق. هذا اللي انا حاطه هنايا في ايدي داير الثمن ديالو 3700 درهم. هذا 3700. هو كاين فيه 3700 كاين فيه كثر وكاين فيه قل. هذا الى 3700 درهم 3700 درهم. دونك فوالا بالنسبه لي براسلي هذوما اللي كنت باغا نوريكم. اي بيان سور كيف كتعرفوا ختامها مسك. نحاول نوريكم اخر حاجه غنختم بها لو لايف اللي هي ان انصامبل بلدي غزال صراحه رائع بزاف اللي هو هذا. هانتوما اصبح هكا غادي يبان احسن. هانتوما البنات شوفوا لي الخدمه كيفاش دايره فينيسيون ديالو رائع. غادي هذا غنحاول نلبسو لكم دابا tout de suite باش يبان لكم احسن. دونك عندي لي بوكل tu l'envoies à l'étranger. لالا ميمي فلور malheureusement لا la livraison elle est juste au Maroc. هانتوما لي بوكل كيفاش مخدومين تراديسيونيل 100% تقال مخدومه فريمون الخدمه ديال بصح. ملي كنقول ان انصامبل بلدي ديال الذهب راه هو هذا. كل ما كنخدمو ثقيل كل ما فريمون تعطي النقشه وكيعطي لي في غزال. صراحه هذا سي كود كور مخدوم مزيان بصحه مولاتو. صراحه لاشين ديالو كتجي طويله. دونك هنا خدمناه كوموند واحد السيده بغاتو طويل دونك خدمناه طويل. لا باك ديالو اي لو براسلي غادي نحاول نلبسو باش تشوفوه مزيان. فريمون هذا سي كود كور. نحاول نقرب لكم ليدي ديالو باش تشوفوه كيفاش كيجي. يعني بلدي 100% راكم عارفين البلدي الا ما كانش فريمون مخدوم هكا مزيان راه ما تيعطيش. واخا تبسلي لكم فوالا نحاول نلبس لكم البنات طو لونسون باش تشوفيه. جو باي اي تو مي ريغارد ديك لافيون. وي لالا ميمي فلور ماشي مشكل. انت غير دخلي عندي ان شاء الله سور بريفي في واتساب راه نيميرو ايبانغلي عندك هنا. دخلي عندي سور بريفي اي اون بارلغا سور لي ديتاي ان شاء الله. بري دي بوكل كو تو بورت. لالا عليا بالنسبه لي بوكل واش هادو جو بونس ياك بون الا كان هادو هاد لي بوكل ديال ارغان داير الثمن ديالهم 6100 درهم 6100 درهم. هادو لي بوكل ديال ارغان 6100 درهم 6100 درهم هادو. اي بالنسبه لهادو راه مع لونسامبل انا غنوريهم لكم دابا تو دو سويت.
هانتوما انا راه كبير عليا مي غادي نعطيكم غير بلوز او موان كيفاش كيجي في اللبسه. هانتوما لي في هذا راه طويل، ابخي نتوما تقدروا تخدموه قصير، هذا مخدوم طويل. في الخدمه هانتوما لي في الخدمه كيفاش دايره. عاود كاع الا دخلتو عندي سور بريفي غادي يبان لكم انكور ميو. دابا مع لا ستوري بلوتو مع لو لايف يقدر وقيلا ما تيبانش بزاف، كنقرب لكم غير ليدي وصافي. ابخي راه الا دخلتو عندي سور بريفي نوري لكم اون فيديو، وكاع الا شفتوه اون فاس راه الي تري بو فريمون مفيني مزيان. هانتوما الخدمه كيفاش دايره، لا شينيت كيفاش مخدومه. فيه هنايا واحد الكويرات في هذا لو كوتي، هذا سي دي زاغي اللي كيكونوا هنا في الجنب، هابطين منه هاد الكويرات حتى هما ذهب. عندي لا باغ اللي كتجي على هذا الشكل، لو براسلي حتى هو مخدوم مزيان تقيقل، لا فينيسيون غزاله. هانتوما كيفاش داير من اللور. دونك لي زونسومبل بالبلدي راه عندنا كنخدموهم بزاف ديال الشكالات البنات على حساب كل واحد فيكم والذوق ديالو، وفريمون تنخدموهم غزالين، تنخدموهم رائعين من ناحيه لا فينيسيون، من ناحيه الدق ديالهم، من ناحيه كلشي فريمون كيتخدموا رائعين. كل ما كانوا شويه الميزان زايد كل ما تيكونوا خلاص كاع رائعين. وي فوزيت او دون لو ماروك. دونك حنا اوني سور ستات، بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوناش حنا راه اوني سور ستات اي اون في لا ليفريزون غراتويت بارتو او ماروك. دونك في المغرب كامل اون فو في لا ليفريزون فيا امانه. وبالنسبه للناس ديال برا حتى هما كنصيفطوا لهم لا فامي ديالهم هنا في المغرب، تيبقاو مخلينها لهم حتى كيجيو، ولا ملي كيطلعوا عندهم راه كيديوها لهم، حيت لا ليفريزون ما عندناش اور ماروك مالوغوزمون. فوالا لونسامبل دارغان كومبلي كومبيان. لاله سميره بالنسبه لطول لونسامبل داير 18500 18500 درهم لونسامبل ديال ارغان هذا، يعني طول لونسامبل. وبالنسبه لي بوكل هانتوما لي بوكل تيجيو على هذا الشكل غزالين البنات صراحه، مخدومين مزيان قاصحين صحاح، و ميم طون ما كيتقلوش على الودينه بزاف، يعني مخدومين فينين. هانتوما فرص. دونك جيسبيغ حتى هو يكون عجبكم كيف ما عجبني انا صراحه حمقني فريمون. هانتوما لا باغ. دونك هنا البنات عندي طول لونسامبل داير الثمن ديالو بغيتي تاكد ليا من لو بري ديال لونسامبل كامل ديال فضيله. دونك سمحوا لي دابا تو سويت نشوف لكم لو بري ديال طول لونسامبل هذا البلدي. هانتوما راه مخدوم مزيان، الحجيرات اللي فيه سي دي فوغوزا. هو راكم عارفين هاد الدق هذا اللي ولا ديرنييرمون تيتخدم برونزي، مي كيتخدمش ذهب صفر، كيتخدم برونزي شويه. فوالا دونك هذا البنات راه داير 55000 درهم 55000 درهم 5,100,000 ريال. مي فريمون يستاهل حيت فريمون دقيق. هانتوما ثقيل ثقيل ثقيل، مخدوم صحيح ومفيني مزيان. لو براسلي كذلك لا باك. دونك طول لونسامبل البنات داير 55000 درهم 5,100,000 ريال. دونك فوالا جيسبر ان ختامها كان مسك عليكم، وجيسبر انه يكون عجبكم. سي تو بلاي لو كولي ديال لويزا كوت كومبيان. لاله دنيا منصور بالنسبه لو كولي ديال لويزا سا ديبون. دونك هو سا كومونس دو 5000 5000 اي كالك الفوق، كل واحد والثمن ديالو. راه كنت ديجا وريتهم لكم في لو ديبي ديال لايف. كاينين هادو شفتي بالنسبه للويز راه كاينين بزاف. كاين هادي مثلا، هادي دايره 5600 5600 درهم. لا بغيتي دوزي عندي سو بريفي نعطيك لي ديتاي ديالهم كاملين. نتوما راه كل واحد والثمن ديالو. كاين خلاص هادي، دونك هادي داير الثمن ديالها 8100 8100. هادي 5600. وكاين عاوتاني اكثر، وكاين عاوتاني في الحدود ديال 5000 درهم. دونك هما راه كيبداو من 5000 درهم الفوق، راه كاين فيهم بزاف ديال لي بودجي. دونك هذا هو لو لايف اللي كان اليوم. جيسبر انه يكون عجبكم، وانا باغاتي ان شاء الله لو لايف اللي غادي يكون اليوم في العشيه. واش باقيين عاقلين ولا لا بلي كاين ان لايف اليوم في العشيه مع 8؟ جيسبر انكم تكونوا في الموعد. اللايف اللي غادي نختاروا فيه غتختاروا نتوما معايا جليلبات اللي غادي ندير لكم في لا طومبوله. كيف كتعرفوا في الوسط ديال رمضان ولا في الاخر ديال رمضان، باقي ما حددناش امتى اكزاكت، غادي تكون واحد لا طومبوله اللي غادي نعلنوا على شكون الفائز ديالها في الاخر ديال رمضان.
لا طومبولا راه غادي بدات من ديسي 15 جور اللي فاتت، من هنايا حتى لرمضان. دونك راه ديجا باديه من دابا 15 جور وهي باديه. اي واحد تقدا في هاد لي 15 جور اللي فاتت ولي لي جور بروشين راه كلهم تيدخلوا اوتوماتيكمون في لا طومبولا، سوا اون لين سوا سور ماغازان. دونك راه كلكم تدخلوا. حظ موفق لكم كاملين. جيسبر ان شاء الله تختاروا معايا جليلبات اللي غادي يكونوا كلهم غزالين مخدومين باليد. غنختاروا 4 ديال الفائزات، 4 لي غانيونط ولا 5 باقي ما حددناش، مي غادي يكونوا بلوس كون غانيونط باش كلكم تستافدوا من الجليلبات. دونك بحال اللي غادي نضمنوا لكم جليلبات ديال رمضان على حسابنا، جليلبات ديال العيد. غير شاركوا معنا ان شاء الله في لا طومبولا وكونوا في الموعد، ونيزيتي با ا بارطاجي لو لايف باش كلشي شارك، يعني كل ما شاركتوا كاملين باش يضاعفوا الحظوظ ديالكم. والهلا يخطيكم علينا. هذا صراحه سي بوتي جيست في حقكم وفي حق لا كونفيونس اللي كديروا فينا، ولا بد كل شهر تنبغيو اون فو فري بليزير بون طومبولا اللي كتكون فيها سوا ان تروك ديال الذهب، سوا هاد المره اختارينا جليلبات ديال رمضان. تبارك الله عليكم، الهلا يخطيكم علينا. اون فو ام تري فور. à la prochaine.